هي الفانيلا رقم 7 هي رونالدو، وبالتالي تاريخ الريال مدريد. معشر السامعين حضرات المدريديين، في زمن النكران وعصر الزهايمر هل يقدر فلورنتينو بدون كريستيانو اللي انقلبت عليه الملايين؟ هذه الملايين اللي طالما اسعدها لسنوات ونادت باسمه للسنوات. اضاف البرتغالي فيها للرداء الابيض نصاعة وبريق، واضاف لالقابها 15 بطولة ولسجلاتها 4 كرات من ذهب. كريستيانو اللي اطلقت عليه من سنوات صاروخ ماديرا كبير فنشال، طعنه احباؤه قبل خصومه ونكره الاقرباء قبل الابعاد. كريستيانو الهداف التاريخي للمرنجي وهداف الشامبيونز اللي براسه جاب الكوبا ديل ري وبساقه جات الشامبيونز وبقدمه من شهرين جات مونديال ابو ظبي. كيف نسيتم هذا؟ كيف تتذكرون؟